أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. आप सुभान अल्लाह कहेंगे तो जैसा कि हज़रत ने फरमाया था तो फायदा होगा। सुभान अल्लाह, कोई ज़ुबान भी खाली ना रहे।
ऊंची आवाज। ولكن رسول الله وخاتم ولكن رسول ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان